ايش يعني لك الليل؟ الليل مسألة كبيرة، يعني أصوات تداهمنا، أصوات بيه. يعني شلون كاظم القاطع من يقول صوت هنا وصوت هنا، وصوتي يمر على عظام وصليلي وياه، وصوتي يمر سهم وبكاغد تلقاه، وكل أصوات تتلاعب، ويمر كتال أبوي بمستحى تلقاه، أبوه سهنا وابوه سهنا، وأقوم ونقوم الديوان. الشدها تخليه يعني إنه يقوم يباوس كتال أبوه. فالليل أصوات تجي غريبة، إنه تفكر بمستقبلك، تفكر بالحاضر، بالماضي، بالجاي. ما يحضرك شيء التعليم؟ الليل قلت يجي الليل وخسارة تجر خسارة، وانام وبيدي مشتعلة الجقارة. الله. وقت قمت اندفع بجفوف الصغار، وانا الصخرة تسد باب المغارة. مغارة.